وين متوجهين حاليا ابو صادق؟ بصرة بصرة. انتظرونا بالبصرة ان شاء الله. وين تروح؟ ابو الخصيب. لابو الخصيب. لا، على الكورنيش. على الكورنيش تاخذ ابو خالد. خالد، بالاستوديو بالاستوديو احنا. ما جاي شباب. استوديو استوديو. على الهواء، على الهواء. استوديو. على الهواء مباشرة. غزال نرقص. يلا. يلا علي يا علي، لا ارقص وعليك انت قلت هلا هلا. انت شو تسوي له؟ شو تسوي له ما يرقص؟ وعليك هلا، يلا غزال يلا. هو قاعد يرقص. يلا ارقص. ارقص. ارقص بس يلا. بالك عن لايك بالك حدوري. ما اعرف. وعلى اليوتيوب هذا قبل راح يصعد وعلي. دولك ده. لا، نجا نجا مكانه هذا. ها. ناجي. ناجي نجيم ناجي. متوجهين ان شاء الله للبصره. شغل لايتك عماد، خلنا حاكي الوادم. متوجهين للبصره ان شاء الله، راح ناخذ المهوال ونروح، عندنا عراضه. انور انور، خذ صورة. لا انا صورة مو فيديو، صورة. وين اليوم ابو علي؟ خلينا نشرب شاي. لا تعال. وانا ما اشرب له شاي. شاي شاي، هذا مو هذا عماد. شاي هذا. وين اليوم؟ اليوم احنا على الكورنيش. وين رايح؟ هذا ذبحنا ذبح والله. ما مشهور وبحكي عاوي. يحكي على ابو حكي. صور ابو احمد اسلام طلع 11. وين ابو احمد؟ ابو احمد ضايع بس راسه طالع. هذا هنا ابو صادق، ابو صادق شلونك؟ جزاك الله نور. شلون الصحة؟ شنو يمتى تنتهي الرحلة هنا بالزبير؟ بس اليوم. بس اليوم؟ بس اليوم باكر نزول. ابو خالد. هلا. شلونك؟ حبيبي الغالي نوري. شنو وين؟ كادر مالك كله طالع اليوم لو نص؟ اليوم سفر الكادر. لا والله. اي والله نعم. على الكورنيش؟ بالبصرة على الكورنيش. ايه. هاي أخوي، وهذا ابو صادق وهذا ابو احمد وهذا نور الغالي. بعد روحي. بيتي بس واحد ضال. هذا اللي عنده براغب بيده؟ ايه يلا جايين. يلا. ابو احمد وينك ابو احمد؟ كله شو جماعة سفوا من هناك. وين بيها ابو علي؟ والله اخوي على الكورنيش. ايه. شوي. غير جوش؟ غير جو نشوف. اليوم كم طن خبط؟ اخوي طنين وكيسين. لا والله. والله 42 كيس. اي قليلات ها. يعني خابر لك 140 وجاي للكورنيش. المن جاي؟ شوي شوي هنا هنا. زين ايش متعشي؟ ايش متعشي؟ اي جولة جولة. اي اي يلا يلا. احنا رقم واحد فقط، احنا الشيوخ على الارض، إلنا ولهنا المعركة والملعب بطول وعرض الوش. يلا عمل لطشته وهناشن. يلا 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 يلا. يلا يلا مشونا يلا فضحنا. يلا. ميت حيموت. يلا مشكور حبيبي. انت شنو؟ ورده؟ المصور قال. شو انا شو ما اقول لك ورده؟ المصور قال ورده، غزوان قال خلود ابو. لا وين هو غزوان؟ قاعد الغزواني فشينا وين ما كان. لا والله. حق تقول حضيني. ابو علي. اول ما قعد شوف على روحه شاي تقول فرق يعني. اريد هوسه للمتابعين. لا بروح الحسين. لا بنرجع بنرجع. بعدين حطني بجيبك ذي بالعلاق. ابو علي حطها بجيبك. ويا شا ابو علي شريف. بجيبك ذي بالعلاق. طلعها حدور طلع. دهرنا الا شوي. خلص هلا ما خلص. شنو حجي؟ تحكي صدق؟ وين رايحين يا ولد؟ وين بيها؟ جولة. جولة. سيرة كان يطلع يوصل للجسر ويرجع. هو يوصل للجسر ويرجع. انت تشوف هذا وعمي بعيد، هذا الجسر راح تمشي وراح تشوفه والله. بس تمشي على كيفك. الجسر اللي طالع عبره ويفتح بس مو. انت مقتنع ابو خالد؟ مقتنع انت؟ وين رايحين تقلب؟ مقتنع؟ ودي احنا نصعد بهاي. اي بهاي. وهاي ايش بهذه الشغله؟ يلا. حتى مرقمات. رقمات؟ ايه يلا توكل. يلا ولك. يلا على كيفكم، واحد واحد. يلا ابو علي. غزوان لا اصعد بالسدر، غزوان لا اصعد بالسدر. على كيف دايم يلا روح. قايمه. يلا انوار. هذه جزء. لا واحد لا. ايوه.